السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في حلقه جديده. نتمنى تكونوا في صحه جيده. اليوم الفيديو ديال اليوم جيتكم بواحد الوصفه مغايره، يعني مغايره على الوصفات اللي معتاده عندي في القناه. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه فعاله لنزله البرد والسعال ايضا، يعني كتقضي على السعال ونزله البرد. وصفه فعاله. غادي نحتاجو ليها كاس ديال الحليب، عندنا هنا كيس ديال الحليب، عندنا 3 ديال الدراس ديال الثومه يكونوا كبار، الا كانوا صغار نديروا 4 ديال الدراس، ممكن نستعملوا حتى 6 او 5 ديال الفصوص ديال الثومه يكونوا صغار على حسب شحال ما بغيتو. عندي واحد نص معلقه صغيره ديال السكنجبير. ندوزو لطريقه التحضير. في الكسرونه غادي ندير الحليب، كاس ديال الحليب، غادي نضيف عليه داك الثوم، غادي نقطعو بحال هكا قطع باش كيعطي المفعول ديالو. وغادي نضيف ايضا نصف ملعقه ديال السكنجبير. غادي نخلطهم وغادي نرد هذا الخليط فوق النار لمده ديال 5 ديال الدقائق غير يغلي الحليب وكتساوي. كيف كتشوفوا الخليط ديالي اولا الحليب مع المكونات اللي ضفت راهم يغلاو. غنخليه حتى يغلي مزيان لمده ديال 5 ديال الدقائق مع التحريك، ومن بعد غادي يتفاعلي ملي يفيض الحليب. من بعد ما كيفيض الحليب كيف كتشوفوا خليته حطافات. دابا غادي نديرو في الكاس وغادي نصفيه بالصفايه بحال هكا. غادي نخليه غير يدفى واحد شويه، يعني تخليوه يدفى واحد شويه من بعد غتشربوه. وهذه هي الوصفه ديال اليوم، نتمنى تعجبكم وتجربوها. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعني تصدق لكم. نتمنى تجربوها، راها فعاله جدا للسعال ولا زالة البرد. غير هو هاد الخليط هذا الحليب ما تشربوش حتى تبغيو تنعسوا، يعني ما تشربوش بحال الصباح وتخرجوا به على برا، يعني بحال ما درتو حتى شي حاجه. خصكم تشربوه وتنعسوا تغطاو، يعني باش يعطي المفعول ديالو. نتمنى تجربوه والله يشفي الجميع، والى اللقاء حتى الوصفه الجايه مع فيديو جديد. مع السلامه.